واخيرا جبت لكم طريقه نزول تحت الارض بشخصية سانتينو. تبعوا الفيديو حتى الاخر. عرفتوا هاد البلاصه؟ راه شوفوا هاد البلاصه، كتجيبوا سانتينو، بعدا كتكونوا حطيتوه بصح الانتظار فاش تبقى 5 ثواني، كديروا عليه تجي بحال هكا. فاش خاصك ضروري تحط سانتينو في ساحة الانتظار، ضروري باش يخدم لك. صافي، فاش كتدخلوا دابا هنايا كتحنوا سانتينو عاوتاني تاعي تشارجي من الاول. انا دخلت دابا المرحلة الاولى دوزتها، دابا المرحلة الثانيه. من بعد ما تشارج سانتينو، فاش كيتشارجا كتلوحو في الاتجاه هذا فين لحتو انا وكتنقل. فاش كتنقل من زدوك عاوتاني عاود تنقل بسانتينو وغينزلو. شوف الطريقه، ها هما نزلوني. شتي ولا وحدوك بحال هكا، خرج غير مره، عاود دخل بحال هكا، خرج بقى خرج، عاود دخل وتحرك اليمين بال analogue وصافي وراه يدخلوك. يلا peace الخوت، خليو واحد المتابعة وواحد like باش نجيبو لكم الجديد. يلا peace.